نسقسيو المرأة، لو أصبحت رجلا ليوم واحد ماذا تفعلين؟ واش تقدري ديري؟ واش ندير؟ ندير ال tir. دخلي على الوالدين ماليك، دخلي دخلي، وجوه الشر تبعوا فيا كي الجراد. نولي la mafia يا خو. هذاك النهار. في هذاك النهار. يا تسي ولا نجيك يا راجل. Premièrement نروح للستاد نشوف كيفاش يرياجيو دراري، comment ça marche معاهم، كيفاش عايشين. لا يليق هذا ابدا يا اخي. دراكي البنات. هاي نوض واحد منكم يعطيها تحت الكلاب ولا سكت عليا هذه. Coupe à la garçon ودير هذاك الزاد، تلبس survêtement، تلبس basket. فاقوا بيك على الوالدين خماج واه كي فوا راه يدور في الصو شوف. نروح القهوة، نقعد نتقهوى واني قاعدة نعس في اللي رايح في اللي جاي. يا لا لا خيرة يا اخي، طفله راهي مرضت ومرضت بالاربعة وضربوا هذوك الناس، يا سيدي ما سلكوهاش ولا واش؟ انا حاب نكون راجل صح والله. وانا راني ندير لكم ان شاء الله، ندير لكم عتروس كحل قص انت عايش حارة بالفرماس، نجيبها لكم ما فيها شك. انا حابة نسي نولي صحاب الرجله. هذاك النهار. اه سي نلبس لاكوست ولا ريني ونمشي. يا دي النيله انتم يا ولد. نروح l'armée والله. طب حد فيكم يكلمها بقى، بلاش انا اكلمها، المدارس باظت يا جدعان. ما على بالك جاني سؤال صعيب، لخاطر المراة في هذا الوقت هذا راهي دير كلش. ودي اصدقك بس قوية قوية. نهار واحد في حياتي نولي راجل، نعاون مرتي في الشغل. نضارب. ضربي. اه نضارب هذاك le jour. Je préfère يطيح بالجمعة parce que genre راني حابة genre نروح للجامع، genre نشوف comment ça se passe، كيف الامام هذا كيفاش يحكي لهم. قلبك عامر بالإيمان، لا إله إلا الله. نسافر وحدي، كيما نقول واحد ما يقول لي ما تسافريش ولا ما تقدرش. نروح l'Europe وحدي. سافروا مع شركة تاسيلي للطيران بكل راحة عبر التراب الوطني. نسافر لانه الطفلة ماشي اي بلاصة تقدر تسافر ليها براحتها. مع شركة تاسيلي للطيران اجعلوا من رحلاتكم فرصة جديدة للتمتع بالسفر. Boxe. ديري ال boxe. Oui. يا عم يا اختي. ما ندخلش لدارنا. يا ضنايا. نقعد برا كيما الرجال هكذا، نقعد برا كيما الرجال هكذا. برا. نقعد برا برك. كي قاعدة برا. لا لا، قصدي احساسي كرجل نطول برا هكذاك. ما تدخليش بكري للدار. يخليك ضحك يا وتش الموفيصه. واش راهو يدير راجل يديروا الماء، انا في عصر المساواة هذه هي، vive وتحيا الماء، vive الماء. ابن عندي غلطي في جدي انا يا وتسمعي ما لا يرضيك، انا نقول لك انا.